السلام الله عليكم، نتمنى تكونوا بخير. شحال هادي وانتم كتقولوا لي خاصك تشارك معنا الطريقة ديال كوزاميا او لا pasticcio، وان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشاركها معكم بطريقة سهلة وسريعة ان شاء الله. خليكم معنا فيديو. هنا ان شاء الله عندي la pasticcio fruits de mer. هنا كناخذوا la poêle، كنديروا فيه شوية كروفيت وشوية ديال ال sépia، من بعد كنديروا شوية sauce verte او لا la sauce pesto على حسب الاختيار ديالكم. من بعد كنديروا شوية ديال المليحه وشوية ديال البزار، وهنا كنشحروا كلشي مزيان. هنا خاص كلشي تشحر مزيان. sépia déjà تسلقات في الماء، يعني déjà سلقناها في الماء، وهنا كيبقى لنا غير ال crevettes. ال crevettes كطيب غير نص طياب، الباقي كيطيب في الفران. وهنا كنخلطوا كلشي مزيان، ومن بعد كنزيدو شوية ديال ال persil et coriandre، يعني شوية ديال المعدنوس وشوية ديال القزبر. وهنا خاص نخلطو كلشي مزيان، كلشي خاص يتشحر مزيان. ملي كنعرفوا انه كلشي تشحر مزيان، كنزيدو شوية ديال ال frites. ال frites الا بغيتو تقسموها على جوج ماشي مشكل، تقدروا تقسموها على جوج، هنا كتجيكم سهلة. والناس اللي ما كياكلوش الفريت يقدروا يعوضوها ب les pâtes اللي هي ال penne، ولكن في الكوزاميا ولا pasticcio كتدار بالفريت. هنا كنشحروا كلشي مزيان. ملي كنعرفوا كلشي تشحر مزيان، كنديروا la crème liquide او لا la crème fraîche ديال la crème ديال la cuisine. هنا كنخلطوا كلشي مزيان، ومن بعد كنزيدو شوية ديال الصوصه اللي هي اساسية في la pasticcio، اللي كتعطي واحد le goût زوين، ومن بعد كدير واحد couleur لي رمادي. وهنا من بعد كنزيدو الزعتر اللي هو حتى هو اساسي، اللي كيكمل لنا داك الذوق ديال la pasticcio. وهنا كنخلطو كلشي مزيان. من بعد كناخدو شي طويجين ولا اي حاجة متوفرة عندكم فاش كديروا les gratins ولا les pasticcio. هنا عندي هاد الطويجين ديال الخدمه، كندير فيه المسائل ديالي الخليط، وهنا كنستفو مزيان، كيتقاد، خص كلشي يتقاد مزيان. من بعد كنديرو ال fromage. fromage على حسب الاختيار ديالكم، تقدروا ديروا موزاريلا مع ال fromage rouge ماشي مشكل. انا هنا درت موزاريلا، استفتو مزيان كما كتشوفوا، يعني خاص كلشي تستف مزيان. من بعد كديروا اللمسة الاخيرة ديال الزعتر، ضروري الزعتر خاص يكون في la pasticcio. هنا كنديرو شوية الزعتر، من بعد كندخلو للفران. انا دخلتو الفران، عندنا الفران ديال الخشب اللي كيعطي واحد النكهة في les pasticcio، في les gratins، في البيتزا، يا سلام. وهنا كما كتشوفوا درنا يطيب، وهذا هي la résultat ديال la pasticcio. الى فيديو جاي ان شاء الله، تهلاو.